الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام، ونتابع بفضل الله تبارك وتعالى التجويد برواية ورش عن الإمام نافع. فاللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، ويسر لنا طريق العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وافتح لنا أبواب رحمتك، وانشر علينا من واسع حكمتك، وعلمنا ما لا نعلم فإنك تعلم ما لا نعلم وأنت علام الغيوب يا رب العالمين. أيها الأحبة، هذا الباب بعنوان باب اللامات السواكن. أولا لام التعريف. وتعريف لام التعريف يعني إيه؟ هي لام ساكنة تجعلها العرب قبل الأسماء. يبقى إذن اللام التعريف دي بتدخل على الأسماء، زي مثلا أي اسم ما، كلمة مثلا مسجد ده هذا اسم تدخل عليه الألف واللام، المسجد. لما بدون التعريف يصير مثلا يكون نكرة. اما اقول مسجد يبقى اي مسجد من المساجد، غير معروف مسجد معين. تبقى اقول المسجد يبقى انا كده قصدت مسجدا مسجدا محددا بعيني. مثلا بيت، هذه كلمة نكرة ادخل عليها لام التعريف تبقى البيت، يبقى كده معرفة بالالف واللام، يبقى انا اقصد بيت معين، وهكذا. يبقى قبل الأسماء لتعريفها عشان تصير معرفة غير نكرة. ويسبقها همزة وصل مفتوحة، يعني دايما همزة الوصل في أي كلمة أولها ألف ولام بتكون الهمزة مفتوحة. زي مثلا بيت، البيت أنا بدأت بهمزة وصل مفتوح. وتعريف همزة الوصل، همزة الوصل وسط الكلام لا تنطق ويبدأ بها بالفتح. أما في الأفعال ممكن يبدأ بها بالكسر أو بالضم، كما سيأتي معنا في أحكام همزة الوصل إن شاء الله. تكون لام التعريف مع ما جاورها من حروف الهجاء إما مدغمة وإما مظهر. يبقى لام التعريف عندنا أيها الأحبة لها حكمين، حكم الإدغام وحكم الإظهار. متى تدغم ومتى تظهر؟ الحالة الأولى حالة الإظهار. تظهر العرب لام التعريف وجوبا إذا كان لها حرف من الحروف القمرية المجموعة في قولهم ابغي حجك وخف عقيمة. ده من نظم تحفة الأطفال. ومعنى الجملة ديت يعني اطلب حجك أي الفريضة، وخف عقيمه، والحج العقيم هو ما كان فيه الرفث والفسوق والجدال. أما المعنى التجويدي إن هو كل حرف من حروف هذه الجملة فهو من حروف الإظهار، يعني تصير لام قمرية. لام قمرية، حتى الأطفال بيدرسوها في الابتدائية، اللام القمرية واللام الشمسية. أما نحن الآن فنحن ندرسها بأسلوب علمي أكثر يعني. وذلك لبعد مخرج اللام عن مخارج تلك الحروف، وذلك كان حكمها حكمها الإظهار، أو هذا هو العلة، بعد مخرج اللام عن مخارج هذه الحروف اللي هي حروف جملة ابغي حجك وخاف عقيمة. الأمثلة زي مثلا الأمثال. طبعا احنا في رواية ورش وحرك الورش كل ساكن آخر، يعني أو بننقل حركة الهمزة إلى الساكن اللي قبله، بنقول الأمثال. المهم إن هنا كلمة أمثال دخلنا عليها لام التعريف بقت الأمثال، فهنا اللام هنا حكمها الإظهار، لا مظهرة قمرية، ووقع بعدها حرف ميم، والميم من حروف ابغي حجك وخف عقيمة. حرف الميم هنا اهو في كلمة عقيمة. كلمة مثلا بيت دخلنا عليها لام التعريف بقت البيت، فهنا اللام مظهر، ما تقولش البيت، لا البيت. اللام هنا لا مظهرة قمرية، وقع بعدها حرف باء، والباء من حروف ابغي حجك وخف عقيمه، والباء هنا في أول كلمة ابغي. كلمة مثلا حطب، هذا اسم دخل عليه لام التعريف الحطب، يبقى هنا برضو لام مظهرة قمرية، حكمها الإظهار وجوبا لوقوع الحاء بعد اللام القمرية، والحاء من حروف ابغي حجك وخاف عقيمه، حرف الحاء هنا وما ننساش. كلمة جنة أما ندخل عليها اللام التعريف بقت الجنة، يبقى برضو لا مظهرة قمرية، حكمها الإظهار وجوبا لوقوع الجيم بعد اللام، والجيم من حروف ابغي حجك وخاف عقيمه. مثال برضو كلمة فلق دخلنا عليها لام التعريبات الفلق،
الفلق، يبقى هنا برضو ايه لام مظهرة قمرية وقع بعدها حرف فاء، والفاء من حروف ابغي حجك وخف عقيمه. وهكذا كلمة قرآن دخلنا عليها لام التعريبات القرآن، يبقى دي لام مظهرة قمرية حكمها الإظهار ايه وجوبا، وقع بعدها حرف قاف، والقاف من حروف ابغي حجك وخف عقيمه. كثرة الأمثلة بتخليك تتقن الحكم. كلمة مثلا أليم دخلنا عليها ايه عفوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كلمة اليم هي كلمة يم دخل عليها اللام التعريب بقت ايه اليم، اليم يبقى ايه هذه حكمها ايه، يبقى الإظهار وجوبا لوقوع الياء بعد اللام، والياء من حروف ابغي حجك وخف عقيمة. حرف الياء هنا اهو اللي بعد القاف في كلمة ايه عقيمة. وبرضو كلمة أليم انا ظنيت انها كلمة أليم لكنها ايه لو وضعنا همزة هنا بدل همزة الوصل هتصير ايه أليم. أليم طبعا مع التغيير في الايه في التشكيل هتنقلب هذه الياء تبقى ياء ايه ياء مادية وليست ياء مفتوح أليم، وطبعا مع سكون الميم الايه الأخير. طيب كلمة أليم هذه اسم لما ندخل عليها لام تعريف تبقى الأليم، الأليم برضو حكمها ايه هتبقى لام مظهرة قمرية لوقوع الهمزة بعد لام التعريف، والهمزة من حروف كلمة ابغي حجك وخف عقيمه أول حرف في الجملة. طيب كلمة مفلحون هذا اسم دخل عليه لام التعريف بقى المفلحون، اللهم اجعلنا من المفلحين يا رب العالمين. يبقى برضو لام مظهرة وجوبا قمرية الوقوع الميم بعد اللام الساكنة، والميم من حروف جملة ابغي حجك وخف عقيمه. طيب يبقى كده حكم الايه الإظهار. طيب ممكن واحد يعني صعب عليا يا شيخ احفظ الجملة ديت واحفظ الكلام كله، شايف ان الموضوع فيه صعوبة. اقول لك بكل سهولة خالص ايها الحبيب، لما تلاقي اللام عليها علامة السكون يبقى اللام هنا حكمها ايه الإظهار، يبقى تقول على طول كده لام ايه لام مظهرة قمرية من غير ما تشوف الحرف اللي بعدها ايه، يبقى دي علامتها في المصحف بيجي عليها ايه علامة السكون اللي هي مثل رأس الحاء الصغير، وده بنقوله كتير في الايه في التهجي. برضو هنا كده اهو تلاقي دايما في المصحف بتيجي اللام عليها علامة الايه السكون اللي هو مثل رأس الحاء الصغير، يبقى لما تلاقي اللام عليها العلامة ديت على طول تقول دي لام مظهرة ايه قمرية، ده باسلوبي اسهل. وفي حكم الادغام برضو بالمناسبة لما تلاقي اللام ما عليهاش حاجة زي كلمة السماء يبقى لام شمسية. لكن نشوف الشرح العلمي الادغام هذا هو الحكم الايه الثاني. تدغم العرب لام التعريف وجوبا، وجوبا يعني ليس جائز وإنما وجوبا إذا كان يليها حرف من الحروف الشمسية وهي ما عدا الحروف القمرية، وهي مجموعة في أوائل هذا البيت. نحفظ البيت ده من تحفظ الأطفال كذلك. طيب ثم صل رحما تفز ضيف ذا نعم، دع سوء ظن زر شريفا للكرم. يعني هو عايز يقول لك أول حرف من كل إيه كلمة، كلمة طب حرف الطاء ثم حرف الثاء، أصيل حرف الصاد، رحما حرف الراء، تفز حرف التاء، وهكذا. يبقى هي ديت حروف الإيه الحروف الشمسية. الحروف الايه الشمسية لما بتيجي بعد اللام الساكنة يبقى حكمها الإدغام وجوبا، الإدغام ايه وجوبا. طيب معنى الجملة ديت يعني ايه؟ طيب ثم صل رحما تفز ضيف ذا نعم، دع سوء ظن انظر شريفا للكرم. طيب يعني ان يعني كن طيب النفس والروح، اللهم اجعلنا كذلك يا رب العالمين. ثم صل رحما معلوم صلة الرحم، فهل عسيتم ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم. نعوذ بالله تبارك وتعالى من قطع الارحام. فإذا فعلت ذلك يعني وصلت رحمك فزت وسعدت في الدارين، يعني في الدنيا والآخرة. ومن أسباب السعادة أيضا أن تضيف أو تضيف الضيف، خاصة إذا كان صاحب خير، يعني نعم، لأن سوء الظن يورد المهالك ويدخل النار. المعنى الإجمالي زر وصل عالي المنزلة كريم الأخلاق الطيب الذي يصفح ويعفو. فدايما المؤمن بيصاحب الإيه أصحاب الأخلاق الإيه العالي ويدع سوء الظن، ده المعنى الإجمالي يعني. لكن هنا في التجويد بنقول إن أول حرف من كل كلمة حرف الطاء، حرف الثاء، الصاد، الراء، التاء، وهكذا.
طيب أمثلة للام الشمسية، كلمة مثلا شمس، وطبعا هم قالوا شمسية نسبة إلى الشمس، وهناك هنا قالوا القمرية نسبة إلى القمر، لأن في كلمة القمر اللام بتبقى مظهرة إيه؟ وجوبا، لوقوع القاف بعد الايه؟ بعد اللام، بعد اللام، وطبعا القاف من حروف ايه؟ ابغي حجك وخاف عقيمه. طيب خلينا هنا في الادغام، يبقى كلمه شمس دخلنا عليها لام التعريف، بقت ايه؟ الشمس. اوعى تقول الشمس، لا الشمس، لوقوع الشين بعد اللام الساكنه، والشين من حروف المجموعه في اوائل هذا البيت. طيب ثم صل رحما تفز ضيف ذا نعم، دع سوء ظن زور شريفا للكرم، حرف الشين هنا. طيب كلمة السماء برضو اللام هنا حكمها الإدغام وجوبا، لوقوع السين بعد اللام الساكنة، والسين من الحروف المجموعة في أوائل البيت. طيب ثم صل رحما تفز ضيف ذا نعم، دع سوء، حرف السين اهو، دع سوء ظن زور شريفا للكرم. طيب كلمة النهار، النهار، طب برضو هنا هنلاقي النون جاءت بعد اللام الساكنة، والنون من الحروف المجموعة في أوائل هذا البيت. طيب ثم صل رحما تفز ضيف ذا نعم، كلمة ايه؟ نعم، دع سوء ظن زور شريفا للكرم. كلمة الليل برضو الليل حكمها ايه؟ اللام التعريف مدغمة وجوبا، لأنه جاء بعدها حرف لام، واللام من الحروف التي جاءت في أوائل كلمة هذا البيت. طيب ثم صل رحما تفز ضيف ذا نعم، دع سوء ظن زور شريفا للكرم، اللام هنا. طيب واحد يقول لي هنا أنا شايف هنا لام واحدة مش لامين، أنا هقول لك خلي بالك أي حرف مشدد في القرآن أصله حرفين، ولا الأول ساكن والثاني متحرك، فأدغم الحرف الأول في الحرف الثاني، فديت لام ساكنة وبعدها لام إيه؟ وبعدها لام متحركة بالفتح، فأدغمت اللام الأولى في الثاني، فبقيت إيه؟ الليل. تمام. كذلك كلمات مثلا الرحمن، الرحمن برضو هنلاقي هنا وقع حرف الراء بعد اللام الساكنة، فحكمها الإدغام وجوبا، وهي لام شمسية لوقوع الراء بعد اللام الساكنة، والراء من الحروف المجموعة في أوائل هذا البيت. طيب ثم صل رحما تفز ضيف ذا نعم، دع سوء ظن زور شريفا للكرم. ملاحظة أيها الأحبة، اللام الواقعة في أول الاسم الموصول، الذي زي كلمة إيه؟ الذي من الأسماء الموصول، والتي، واللام في لفظ الجلالة، وطبعا الأصح أننا نقول اسم الجلالة وليس لفظ الجلالة. مثلا اسم الله سبحانه جل وعلا لا توصف بكونها شمسية ولا قمرية، أما نقول إيه عليها؟ لأنها من بنية الكلم. يعني إيه؟ كلمة الذي دي مش ينفعش تشيل منها اللام، هتشيل منها اللام إزاي؟ هي الذي. كلمة التي نفس الكلام. طب اسم الجلالة سبحان الله ما ينفعش برضو تشيل منه الايه؟ اللام، وهذا من خصائص اسم الجلال. يبقى دي حكمها ايه؟ لا توصف بكونها شمسية او قمرية، لانها من بنية الكلمة، من بنية الكلمة يعني من اصل الكلمة، ما ينفعش نشيلها باي حال من الاحوال. الخلاصة للام الشمسية واللام القمرية زي ما انا قلت من شوية، هتلاقي دايما اللام الشمسية في القرآن بيجي ما عليهاش حاجة، زي هنا كده، زي هنا في كلمة السماء، النهار، الليل، الرحمن، هتلاقي اللام بتيجي خالية من الحركة ما عليهاش حاجة خالص. في الحالة دي بتقول عليها اللام الشمسية حكمها الإدغام وجوبا من غير ما تعرف الحرف اللي بعدها ايه. هذا بأسلوب أيسر. في اللام القمرية برضو نفس الكلام، هتلاقي دايما اللام القمرية يعني بيجي عليها علامة السكون اللي هو مثل رأس الحاء الصغير. أيها الأحبة، كان درس اليوم بعنوان باب اللامات السواكن، وتابعوا معنا إن شاء الله عز وجل الدرس القادم وهو اللام، لام الفعل وأحكامها في القرآن الكريم إن شاء الله تبارك وتعالى. هذا والله تبارك وتعالى أسأل أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهابه مؤمنا غمومنا، آمين آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.